شهريا شقد يكفيك؟ يعني 200. والله قنوعه. قنوعه طبعا. شنو؟ 200 هاي. مبلغ قليل. 200 كافي، هي اهم شيء حلو. قناعه. قناعة والله حلوه. زين، متزوجة لو لا؟ متزوجة طبعا، هاي بنتي. قصدي زوجك موجود؟ شلون؟ زوجك موجود؟ اي موجود، الحمد لله. ال 200 مقتنعة بيها؟ الحمد لله، اهم شيء القناعه. والله زين. والله الحمد لله. والله احييك يعني. الله يسلمك. يعني احنا انا ما شفت بحياتي يعني ال 200، شفت مليون وفوق. اي اكو اكثر يعني، الحمد لله وشكرا، اهم شيء القناعه. السعادة اكو سعاده، اكو يعني تفصيل السعادة مو بس مال. لا، مو هي مو بس فلوس. مو؟ والله اهم شيء السعاده، الفلوس يعني اخر شيء. كم طفل عندكم؟ اثنين؟ لا، عندي اربعه. اللهم صل على النبي. كم مواليد؟ 91. معلش صغير هنا. اي الحمد لله. اها زين، حلوة حياة الاطفال والهوسه مال الجهال؟ صح، هم يشلعون القلب بس حلوين. حلوة مريحه. ايوه. شوكت الزوج خلاص بعد ما بي مجال يبقى بالبيت ينهزم؟ هسه هو حاليا ما باقي بالبيت. منهزم. منهزم. اها. اي. اي لانه لو بالشغل لو يطلع.